بغلس عليها في الاول، صح؟ وان انا بايخ ودمي تقيل، لا، انا كنت بعرضك لنفس المواقف اللي انت سعادتك هتعملها او هتبقى جزء في علاجها بعدين. واضحه؟ تمام؟ طيب تاني حاجه، لو الكلام ده حصل تحت الميه هتشوف من الغطاس اللي قدامك كابتن ايه؟ اشرف كان بيعمل كده. جميل. ماسك اصبع تمام، قفص ونقف فيه مفتوح من تحت، اقدر ادخل واخرج منه. هو بيتثبت هنا سيل عشان يمنع لي ايه؟ يمنع لي دخول ميه على الاطار بتاعه بالكامل، وبالتالي بيتم دفع الهواء